الحمد لله الذي خص بالتشريف بعض الشهور. أحمده تعالى وأشكره على إنعامه وإحسانه، وهو عليم بذات الصدور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصبور الشكور، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والأجور. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته وتمسكه بالسنة المطهرة. فيا عباد الله، لقد أظلنا شهر عظيم وعام جديد، نحن في شهر المحرم الحرام. واعلموا أن الله تبارك وتعالى افتتح السنة بشهر حرام وختمها بشهر حرام، فليس شهر في السنة بعد شهر رمضان أعظم عند الله من المحرم. قال العلامة السخاوي رحمه الله: إن المحرم سمي لكونه شهرا محرما. وقال ابن كثير صاحب التفسير رحمه الله أنه سمي محرما تأكيدا لتحريمه، لأن العرب كانت تتقلب به فتحله عاما وتحرمه عاما، نسأل الله العافية. فيا أمة الرسول، خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع فقال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم. أخرجه الإمام أحمد، متعنا الله بحرمته وعظمته. فيا عباد الله، فيه يوم مبارك يوم عاشوراء، وورد في فضله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد المفروضة صلاة الليل. رواه الإمام مسلم، نسأل الله التوفيق. فيا عباد الله، وأيضا روى الطبراني عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس ليوم فضل على يوم في الصيام إلا شهر رمضان ويوم عاشوراء، فيستحب استحبابا أكيدا صوم عاشوراء، وأن يصام قبله أو بعده، لقوله عليه الصلاة والسلام: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. رواه الإمام مسلم. أما فضل الإنفاق والتوسيع على أهل العيال فقد ورد في فضلها الحديث، كما روي عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من وسع على عياله في النفقة يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر سنته. رواه رزين. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجبال من الشيطان. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى، فكل عام ونحن جميعا بخير وعافية وسلامة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه من نهج نهجه. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، قال الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. رواه الإمام الترمذي في مناقب الصحابة. وجاء في علماء هذه الأمة فيما رواه الإمام أحمد عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن مثل العلماء في الأرض كمثل النجوم في السماء، يهتدى بها في ظلمات البر والبحر، فإذا انطمست النجوم
أوشك أن تضل الهدى، فضلا عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. وما بالكم أمة الإسلام فيما قال عليه الصلاة والسلام في شأنهم: أصحاب كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. يكفي في شأنهم قول الله عز وجل: رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون، ألا إن حزب الله هم الغالبون. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر من نصر الدين واجعلنا منهم، واخذل من خذل الدين واجعلنا منهم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك رحيم كريم مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. فيا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا
فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر.